والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصرهم ولا أنفسهم ينصرون. الله خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. ما شاء الله. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. خذ العفو
وإخوانهم
وإذا بارك الله يا شيخ في عمرك وفي صوتك. وإذا واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة دون الجهر من القول بالغدو ولا تكن من الغافلين ولا تكن من
पढ़ी है ये आयत सजदा है। तमाम साथियों पर सजदा वाजिब हो गया और बाद में फिर सजदा अदा कर लें।